يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير شباب. أبشركم شباب، الجاوة بيضا بدأ إنتاج الجاوة هنا عندنا بالمحمية. هاي أول مرة يبيضن، صار لهن تقريب شهر من جبتهن. أول مرة يبيضن عندي هنا بالمحمية. هاي الفحل أنا من يوم هاي النثية البيضة، وذن بيضاتهن صار لهن تقريبا يومين 3 ايام، بيضن بيضتين، وان شاء الله يكملن بعد بيضن. الله يخليهن، يطرح بين البركة ان شاء الله، ويرزق الجميع ان شاء الله الاكثر والاكثر. شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس، تعليقاتكم الحلوة، مشاركة الفيديو. تحياتي للجميع، أودعناكم في أمان الله.